البيبي الكات بتعيش في الفارم. البيبي كات فارم والكات فارم انيمال. طب الشيب فارم ولا زو انيمال؟ زو انيمال. ليه؟ الشيب بيعيش في الزو ليه؟ بيعيش في الفارم. مش احنا قلنا الشيب والكاو والكات والجوت والدوج والرابت فارم انيمال. فارم انيمال. رابت والدوج اكسلنت والدوج برافو والجوز دوجز. لا المونكي زو انيمال مش فارم انيمال. اوكي يبقى عندنا هنقول النهارده الفارم انيمال كات. I don't listen. Cat. Dog. Dog. Cat. Duck. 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 Sheep. Goat. Cow. قلنا البيبي كات اسمها ايه؟ كيتن. البيبي كات كيتن. اوكي نقول تاني الفارم انيمال. Who will tell me the farm animal؟ قولي لي كده farm animal. Rabbit, duck, goose, sheep. Okay. مين اللي بتدينا الميلك؟ Give the option. Cow, excellent, and بتدينا الكاو، بتدينا الميلك والميت. اوكي ايه تاني farm animal؟ اوكي sheep وحاجة تانية. Good. Okay, excellent. Who will tell